السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبابي ومتابعيني من مطبخي مطبخ أم ميدو. اليوم بنعمل وصفة جميلة جدا وشهية جدا، وهي الكيك بمكونات سهلة وبسيطة. هنعرف سر هشاشة الكيك، وهنعرف سر نجاح الكيك من أول مرة للناس اللي ما عملتش كيك قبل كده أو الناس اللي بتعمل وبتهبط منها. هنعرف ليه هي بتهبط، وهعرف ازاي اعمل اي كيك من غير ما يهبط. ايه السر؟ تابعوني لاخر الفيديو وانتوا هتعرفوا. اولا نبدا بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نبدا بمكونات الكيك بتاعنا. عباره عن 4 من البيض، حبات البيض، و2 كوب من الطحين، ومعاهم 3 معالق من جوز الهند، وكوب من السكر، وكوب من الزيت، وكوب من عصير البرتقال والجزر اللي احنا كنا عاملينه قبل كده في الحلقة اللي فاتت، ومعايا معلقة من البيكنج باودر، ومعلقة من الخل اللي انا بعتبره محسن الكيك بتاعي، وكمان معلقة من بشر البرتقال. انا بشرها بالمبشرة من الناحية الناعمة زي ما انتم شايفين. هنبدأ هنا نضيف معلقة البيكنج باودر للدقيق، ونبدأ ندخلها كويس عشان خاطر اتخلص من اي كتل او اي حبيبات. لازم ندخل الطحين كويس يا جماعة في اي كيك او اي مخبوزات، لان الكتل دي هي السبب في ان هي بتخلي الكيك بتاعي اسود من جوه او مكتوم. ببدأ هنا احضر الوصفة بتاعتي. بجيب طبعا دورق الخلاط وابدأ اضيف هنا كوب من العصير، وزي ما قلت لكم العصير هنا موجود، هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف، ارجو انكم انتوا تدخلوه وتشوفوه بطريقة سهلة جدا للناس اللي ما شافتوش. وبضيف هنا كوباية السكر وكوباية الزيت، وكمان بضيف حبات البيض. طبعا طالما في بيض لازم اضيف بسرعة اي حاجة. ده الفانيليا بتاعتنا بقى، بشر البرتقال، معلقة بشر البرتقال دي يعتبر عوضا عن الفانيليا. وكمان هضيف معلقة الخل، دي اللي بتخلي الكيك هش. هنا طبعا كنت ضربت الخليط كله في الخلاط زي ما انتم شايفين. ببدأ افضيه في بولة بتكون واسعة شوية، وببدأ هنا اجيب الدقيق بتاعي واضيف حبة حبة، واخلط بيه بالمضرب السلك، مضرب اليدوي، واقلب المكونات مع بعض في اتجاه واحد. وبضيف يعني احاول كده اضيف، ما بضيفش الدقيق مرة واحدة او دفعة واحدة، بضيفه على فترات، معلقتين معلقتين، وابدأ اقلب عشان خاطر اتأكد ان الخليط كله متجانس وان مفيش هنا كتل. بخلط كويس لحد ما اتأكد ان مفيش كتل. ببدأ اضيف تاني معلقتين من الطحين واقلب كويس. الكيك ده سهل وبسيط جدا يا جماعة، واللي هيتابع معايا الفيديو للنهاية هيشوف السر اللي انا عملته عشان اخلي الكيكة سهلة وما تهبطش مني وهشة وخفيفة جدا. هنا ضفت جوز الهند وقلبت برضو، خليت جوز الهند اللي هو هنا بيبقى يعني وده اختياري على فكرة، يعني اذا ما ضفتش جوز الهند بكمل مكانه يعني نص كوباية من الطحين. هنا كان بقية الطحين او الدقيق خلاص كده خد معايا الكوبايتين الدقيق والثلاث معالق الكبار جوز الهند. طبعا جوز الهند بيخلي الكيكه ريحتها جميله جدا وطعمها شهي جدا، ومش بحتاج لحليب ولا بحتاج لسمنه بلدي ولا اي حاجه. هي كوبايه الزيت، مكونات سهله وبسيطه جدا وموجوده في كل بيت، ولا ضفت ميه ولا اي شيء، غير مكلفه بالمره. هنا خلاص كنت خلصت كل كمية الطحين. وهنا طبعا السر يا جماعة، الناس اللي تابعت معايا لحد دلوقتي، ده سر هشاشة الكيك وعدم هبوطها. هي عبارة عن ربع كوباية من الماء المغلي، بضيفها على الخليط وببدأ أخلط في نفس الاتجاه، أقلب في نفس الاتجاه لحد ما تختفي المية. وده بيكون قوام الكيك معايا، قوامها جميل وملمسها جميل، هو ده القوام اللي انا عايزاه. بس كده بتكون خلصت معانا التحضير. الكيك بكون انا محضره هنا قالب ودهناه ماده دهنيه، وبعد كده بغلفه بالدقيق، واتاكد ان انا غلفت كل جزء في القالب، واتخلص من الزيادات بتاعه الدقيق. لازم اتخلص من الزيادات بتاعه الدقيق عشان ما تخليش شكل الكيك بتاعي مش حلو او مكتوب.
زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، غلفته خلاص. بتخلص هنا من الزيادات، ببدأ اصب الخليط في القالب، وبكون محضرة فرن على درجة حرارة 180 درجة. اول ما ابدأ اعمل وصفة الكيك او اعداد الكيك، بولع الفرن وببدأ احضره. وقبل ما احط صينيه الكيك بيكون على 180 درجه. هنا كنت خلاص دخلته الفرن، وخد حوالي من 35 ل 45 دقيقه. وبختبره هنا بخله، اذا الخله طلعت نظيفه يبقى الكيك استوى، اذا طلعت فيها عجين يبقى لا، بستنى شويه. هنا كانت خلاص استوت وخرجتها من الفرن. ببدا اجيب شبكه واقلب عليها الكيك بتاعي لحد ما يبرد، وما بشيلش القالب، بفضل مخليه القالب عشان خاطر اضمن ان الكيك يبقى هش وطري معايا مش ناشف. بعد ما تبرد الكيكه ببدا اشيل القالب. وهنا كانت خلاص بتطلع بكل سهوله طبعا، لان انا مبطنه القالب بتاعي كويس. وزي ما انتم شايفين رايقه وجميله وشكلها جميل جدا وشهي. عملنا الكيك بمقادير سهله وبسيطه غير مكلفه بالمره، وبقدر اعملها في اي وقت، وكمان ما خدتش مني وقت. ببدأ هنا اقطع الكيك بتاعي للتقديم. هوريكم هنا هشاشة الكيك، شايفين؟ طبعا الكيكة لسه طازة، كمان لسه طالعة من الفرن، يعني دوبك بس هي لسه برضو سخنة مش بردت قوي. زي ما انتم شايفين الكيك معايا شكله ولونه في منتهى الجمال، شيء يفتح النفس. شايفين الهشاشة وشايفين الكيكة اسفنجية ازاي؟ يعني حاجة بصراحة روعة، بمكونات سهلة وبسيطة جدا غير مكلفة بالمرة. أرجو أنكم انتوا تجربوا الوصفة، واللي يجرب الوصفة يا جماعة يكتب لي في التعليقات رأيه ايه. واللي وصل معايا للفيديو لحد هنا لا تنسوا اللايك والشير، واللي ما اشتركش في القناة يشترك، لأنه هيشوف حاجات كتير إن شاء الله في حلقات قادمة كتير بنتكلم فيها عن وصفات سهلة وبسيطة وبمكونات سهلة وبسيطة موجودة في كل بيت غير مكلفة، يعني مناسبة لغلاء الأسعار اللي احنا فيه. هنا خلاص يعني زي ما بقول لكم شكل الكيكة مش عايزة أقول لكم، هي بتتكلم عن نفسها، حاجة في منتهى الجمال. هنا طبعا انا كنت قصيت كل الكيك زي ما انتم شايفين كده، بنقطعها بالطريقه اللي تعجبنا. وهنا كانت وصفتنا اليوم، ارجو ان هي تعجبكم، واذا عجبتكم قولوا لي في تعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.